السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا عارفين ان الحاجة ام الاختراع. طب يا ترى ايه الحاجة اللي ادت لام اختراع البكيني؟ ده اللي احنا هنعرفه في الفيديو النهاردة. ملابس السباحة الخاصة بالنساء في بدايات القرن العشرين في الغرب كانت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. على أواخر العشرينات كان بدأ يظهر الشورت والتيشيرت القط، يعني اللي بدون أكمام مفيش كم هنا، وفضلت المسألة على كده لحد الحرب العالمية الثانية. خلال الحرب وبعد الحرب بكام سنة كان في نقص شديد في الموارد، وكل شيء تقريبا كان بيتباع بكميات محددة وبكوبون كمان، وده من اول الاكل والشرب لحد الملابس والاحذية، لدرجة ان في بوسترات وحملات اعلانية في اوروبا وقتها بتطالب الناس انهم يصلحوا ملابسهم القديمة بدل ما يشتروا جديد، لان مفيش اقمشة تكفيهم. بعد انتهاء الحرب وتحديدا في مايو عام 1946 كان كل الناس في العالم وتحديدا في فرنسا عايزين يستمتعوا بأول صيف بعد الحرب. برغم مشكلة نقص الملابس والأقمشة، جه راجل فرنساوي طيب اسمه جاك هايم وصمم مايوه صغير من قطعتين لكنه بيغطي منطقة السرة، لأن المجتمع كان بيعتبر كشفها من المحرمات في الوقت ده، وسمى المايوه الجديد بتاعه الذرة على أساس إن هو صغير زي الذرة. وكان شعار الدعاية للمايوه الجديد بتاعه كان إنه أصغر رداء سباحة في العالم. وبعد شهرين تقريبا، يعني تحديدا في يوليو عام 1946، جه واحد فرنساوي اطيب من الاولاني اسمه لوي ريار، وقال له انت هتهزر يا عم جاك، بقى ده اصغر رداء سباحة في العالم؟ بقول لك ايه، انت تخلص نفسك وتخلص خالص بقى. ما خلاص، لا لسه. لوي اصلا كان مهندس سيارات، وبعدين اتجه الى مجال تصميم ملابس النساء الداخلية، يعني ما كانش مصمم ازياء، ده كان بتاع. فرح مصمم المايوه المعروف دلوقتي واللي بيكشف السرة وسماه بيكيني، لان في الفترة دي كانت الصحف كلها بتتكلم عن التجارب النووية اللي بتعملها امريكا فين؟ في جزيرة بيكيني في المحيط الهادي، فحب يستفيد من شهرة الاسم وسماه بيكيني على اسم الجزيرة. وكان شعار الدعاية للبيكيني انه اصغر من اصغر رداء سباحة في العالم. وقعد الخواجة لوي يدور على عارضة ازياء عشان تعرض البيكيني بتاعه ده للعالم. مفيش. بح يا بنات، طب اللي هتلبس البيكيني هجيب لها سندوتش حلاوة بالقشطة. ابدا، مفيش واحدة وافقت تلبسه وتتصور بيه. فلجأ الخواجة لوي لأهل الاختصاص وراح لراقصة لا مؤاخذة تعري، زي ما سمعت كده. اول واحدة لبست البيكيني عشان تعرضه للعالم كانت لا مؤاخذة. ايه ده؟ يعني انت عايز تفهمني ان اصلا البيكيني ظهر عشان ما كانش عندهم قماش؟ ايوه زي ما انت ما سمعت، لكن مش هو ده السبب الوحيد. في دراسة عملتها سنة 2011 الأستاذة لينا تشافيز المساعد بجامعة جنوب فلوريدا، قالت ان الحرب العالمية الثانية سمحت للنساء في الغرب انهم يخرجوا بره حدود بيوتهم واولادهم، سواء للمشاركة في الحرب او للعمل. ليه؟ عشان يقدروا ينفقوا على الأسرة بدل الرجال اللي بيشاركوا في الحرب، وده اداهم الفرصة لإعادة تعريف حياتهم الجنسية خارج حدود الزواج. وإن الجيل ده من النساء حصل على حريات شخصية واقتصادية أتاحت لهم الفرصة لمقابلة رجال عزاب من نفس المستوى المهني. انا فاهمك. ايوه ماشي على حل شعرها يا ابني، يعني بتعمل اللي هي عايزاه، ما بيهمهاش حد يا مواطن. وبتقول الدراسة ان البيكيني اصبح سلعة استهلاكية سمحت للنساء بتوجيه صدمة للاخرين، يعني للرجالة، عن طريق تعرية اجزاء اكبر من اجسادهم في الاماكن العامة. وبحسب المؤرخ الفرنسي اوليفيه سايار تم الترويج للبيكيني بشعارات قوة المرأة وتحرير المرأة، بصراحة تبقى محررة على الاخر، والكلام اللطيف اللي احنا بنسمعه دلوقتي. وبالتالي زرعوا في عقول النساء ان البيكيني هو وسيلة للتعبير عن حريتهم والاحتجاج على المجتمع اللي كان بيطالبهم في الوقت ده بالرجوع لبيوتهم واولادهم بعد انتهاء الحرب. وده اعلان البيكيني تم نشره في جريدة ديلي نيوز الامريكية سنة 1971، بيقول للنساء ستصبحين حرة في لحظة مع ارتدائك لهذا البيكيني الجديد. لكن طبعا انتشار البيكيني ما حصلش على طول كده. الحقيقة ان البيكيني قعد فترة طويلة محل استهجان مرفوض سواء داخل فرنسا او خارجها، لدرجة ان تم حظره في اسبانيا وايطاليا
وبلجيكا والبرتغال واستراليا والعديد من الولايات الامريكيه، لدرجه ان احدى الصحف الامريكيه نشرت خبر سنه 1963 عن القبض على فتاه لانها رقصت وهي لابسه البيكيني في احدى المدن الامريكيه. ومجله مودرن جيرل النسائيه الشهيره في الوقت ده كتبت تقول: ليس من الضروري اضاعه الكلمات على ذلك الشيء المسمى بالبيكيني، لانه من غير المعقول ان ترتدي اي فتاه لديها ذوق وحشمه شيء كهذا. ايه ده؟ امال هم عملوا ايه عشان ينشروا موضوع البيكيني ده ما بينهم؟ ببساطه لجأوا لأهل الاختصاص. ظهور نجمات السينما في فترة الخمسينات بالبيكيني سواء في الصور أو في بعض المشاهد في الأفلام، والإلحاح على الناس بنشر الصور دي كدعاية للأفلام كان كفيل مع الزمن بتحويل البيكيني إلى رمز للجمال في الغرب، سواء عند الستات أو حتى عند لا مؤاخذة الرجالة. وبدأت من هنا رحلة صعود البيكيني لحد ما بقت تجارة أرباحها سنويا مئات الملايين من الدولارات. وفي مقال تم نشره على موقع هيئة الإذاعة البريطانية BBC، وده كان بعنوان البيكيني ليس علاقة عابرة، بينقل عن الكاتبة والمؤرخة الأمريكية جوان جيكوبز إنها قالت في كتاب ليها صدر عام 1998: لقد تم تجريد الفتيات والنساء الأمريكيات من ملابسهن بواسطة ثقافة ذات أهداف جنسية، والتي كان لتعليماتها المتعلقة بالجمال أثرا ضخما على صحتهن الجسدية والنفسية. والحقيقة إن نفس الناس اللي بيقولوا إن الحجاب ده ضد حرية المرأة هم نفس اللي بيفرضوا على المرأة تلبس إيه وتعمل شعرها إزاي وتحط مكياج ازاي، من خلال مصممين ازياء كلهم تقريبا رجاله، ومصففين شعر كلهم برضو رجاله، وبتوع مكياج برضو تقريبا كلهم رجاله، وبيهموها انها بكده بتتخلص من الخضوع لسطوة الرجل، بيهموها انها بكده هيكون ليها حرية الاختيار. باختصار كل البشر سواء نساء أو رجال عبيد شاءوا أو أبوا، فإما يكونوا عبيدا طائعين لله عز وجل وحده فيتخلصوا من عبودية شهواتهم ورغباتهم ويفوزوا في الدنيا والآخرة، وإما يكونوا عبيد لبشر زيهم هم اللي يحددوا لهم يلبسوا إيه، وهم اللي يحددوا لهم ياكلوا إيه ويلبسوا إزاي ويعملوا شعرهم إزاي، وبكده هيعيشوا تعساء في الدنيا ويخسروا الآخرة. خلص الفيديو سريعا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.